بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أحبابنا الكرام، لقاء متجدد مع حضراتكم دائما نتكلم فيه في موضوع، نطرح فيه طرح، نحاول نصيغ قضية تكون لنا زادا ونحن سائرون في الطريق إلى الله حينما نحصل منها النفع. والنهارده أحكي لحضراتكم قصة جميلة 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 عجبتني جدا جدا جدا. القصة دي يرويها الكاتب باسل شيخو في كتابه هل فات الأوان لتبدأ من جديد. قصة جميلة جدا، يعني فيها عبرة وفيها عظة وفيها توجيه يخليك يعني دايما ما تفقدش الامل. تعالوا نخش على القصه بسرعه ونشوف بتقول ايه. يروي الكاتب في القصه دي ان كان في الهند في زمان من الازمنه رجل غني جدا، وكان عنده خادم، وكان هذا الخادم وظيفته ان هو يملى ميه من النهر ويجيبها لبيت او لقصر هذا الرجل الغني. كان هذا الخادم بيجيب جرتين، يعني اناءين فيهم ميه، ويضعهم على خشبه ومربوطه بحبل، وبيمشي يشيلهم على كتفه من النهر لحد ما يصل الى بيت هذا الرجل الغني. احدى الجرتين او احدى الاناءين دول كان فيه شرخ، فكانت بتسرب ميه، فكان يملى الاثنين، وعلى ما يوصل لقصر هذا الرجل الغني كان يوصل وواحده فيهم مليانه زي ما هي لانها سليمه، والثانيه فقدت نصف ما فيها. ففي يوم من الايام الجره اللي هي المشروخه ديت تتكلم. احنا طبعا في قصه يعني. قالت لهذا الرجل الفقير الذي يحمل الجرار على ظهره: أنا أعتذر منك، فأنا دائما مقصرة معك، كل مرة تملأني وتتعب في ملئي ثم تذهب وقد تصل إلى المكان وربما لا يكاد يكون نصفي ممتلئا. أنا أعتذر منك، أنا متأسف لك، كل مرة تملاني أنا والتانية توصل، والجرة المليئة اللي ما فيهاش شرخ كانت دائما تتفاخر على الجرة المشروخة وتقول لها أنا يعني بيستخدمني بكامل طاقتي، أنت بتوصلي 50% من طاقتك. فقالت له: أنا بعتذر لك من اللي بيحصل لي. فقال لها: اسكتي الآن، ما تتكلميش، انتظري حتى نرجع إلى النهر مرة أخرى. وهم راجعين للنهر الرجل يقول للجرة المشروخة: هل ترين هذه الأزهار الجميلة على جانب الطريق؟ فالجرة المشروخة قالت له: كيف أنظر وأنا يعني في غاية التعاسة، لأنني يعني لم ألبي احتياجاتك وأنا مقصرة وأنا كذا كذا. قال لها: انظري، هذه الزهور لا توجد إلا على جانب واحد من الطريق، وهو الجانب الذي تكونين أنت فيه. حينما رأيت أن فيك ماء يتساقط جلبت بذورا وجئت بهذه البذور وبذرتها في الطريق، فكنت تسقينها كل يوم، ولولا أنك كنت مشروخة فكانت تنزل منك هذه المياه وتسقي هذه الأزهار التي أزين بها قصر هذا الرجل الغني. ألا ترين الجمال في القصر؟ أنت السبب في هذا الجمال. سبحان الله. دائما دائما في أوجه ضعف تقابلها جوانب قوة. دائما انظر إلى نصف الكوب المليان. دائما انظر إلى الجانب المشرق. مين فينا ما فيهوش شرخ؟ مين فينا ما فيهوش تقصير؟ مين فينا ما فيهوش جانب كويس؟ أنا محافظ على الصلوات في المسجد، بس أحيانا بروح متأخر. الجانب ده إن شاء الله فيه تقصير هجبره، لكن المهم إنك بتحافظ على الصلوات. أنا مش بقول لك تتواكل ولا بقول لك ده أنت كويس أوي إنك بتعمله، لا، بس بقول لك كل جانب فيه تقصير فيه شرخ انظر إلى الجانب المشرق. لا تكن متشائما، لا يمنعك ضوء الشمس والنظر إليه من أن تنظر إلى الظل. مش عشان بس هي شمس واضحة ما تبصش للجوانب التانية المختبئة. حبيبي في الله، كلنا فينا شروخ، كلنا فينا تقصير، كلنا فينا أوجه، بس أنا بدعوك للتفاؤل، وبدعوك إنك تفكر بصورة إيجابية، وبدعوك إن أنت تحول الأمور السلبية إلى أمور إيجابية. هذه الجرة المشروخة، هذا الشرخ تسبب في أزهار جميلة، فربما يكون تقصيرا في جانب من الجوانب يكون داعي لأن أنت تبدع في جانب آخر، ورب معصية أورثت ذلا وانكسارا، ورب طاعة أورثت عزا واستكبارا. بقول مرة أخيرة، دايما انظر إلى الجانب الممتلئ وحول الضعف لقوة. انتهيت من كلامي، أترككم في رعاية الله وأمنه. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إيه ده؟ لسه ما اشتركتوش؟ جماعة اشتركوا في القناة، اشتركوا وإن شاء الله هتلاقوا كل مفيد وهتلاقوا كل حاجة تعجبكم إن شاء الله. أوعدكم مش هتندموا. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.